السلام عليكم، عواشركم بروكا ورمضان كريم لينا وعليكم وعلى كافة المسلمين. مرحبا بكم في لاشين ديالي ومرحبا بيا تا انا عندكم. بالنسبه للناس اللي ديجا مشتركين عندي في لاشين مرحبا بكم وعواشر مبروكا مجددا. بالنسبه للناس الجداد اللي عاد غادي يكتشفوا لاشين ديالي او اللي عاد غيشوفوا لي فيديو ديالي تانتوما مرحبا بكم، ونتمنى انكم ديروا لي ابوني وضغطوا على الجرس باش يوصلكم اي فيديو او لا اي حاجه جديده حطيتها في لاشين توصلكم وتكون على اطلاع بها ان شاء الله. بالنسبه اليوم انا غادي نقدم لكم واحد الوصفه اللي هي غنيه عن التعريف. بالنسبه لاول حاجه بعدا ما غاديش نكثر عليكم بزاف ديال المقدمات، غادي ندوز نيشان وندخل في لب الموضوع. غنقدم لكم اليوم واحد الوصفه، هي وصفه ديال القرنفل. القرنفل وحنا كنا عارفينه وكنا عارفين المنافع ديالو وكنا عارفين القيمه ديالو عندنا، لان الناس كانوا كيخدموا كانوا كيستعملوه من القديم. انا من جدي الله يرحمه تقريبا كنت كنشوفو كيديروا في اتاي، كيديروا بزاف ديال الحوايج. وانا اليوم عطاتني والده ديالي واحد الوصفه باش نديرها، حيت فيه الكحه بزاف وطحنتها وقالت لي وقلت علاش لا ما نشاركها معكم حتى انايا عاد هذيك الساعه نطبقها. القرنفل كنا كنعرفوه بلا واحد العشبه اللي هي غنيه باش بمضادات الاكسده. وعارفين حنا مضادات الاكسده باش كتفيدنا وباش كتنفعنا، ويعني المكونات اللي شوف اللي ولا اي حاجه سواء في ما هو نباتي او لا في الخضروات او لا هذا اللي تيكونوا غنيين بالمواد الاكسده تيكونوا مزيانين لينا حنايا كنا نحن نستعملوهم. وتاني حاجه انه القرنفل هو معروف بمسكنات الالم، يعني ملي مثلا غير كيكون كضرك تضر الدرسه ولا شي حاجه راه كتاخذ غير شي شويه من القرنفل كديروا لها كتكالما كتهدن. وتاني حاجه ان الا خدينا غير منقوع ديال القرنفل او لا خدينا غير هاد الحبوب هكايا هادو، الا خديناهم غير هكذا يوم مثلا مضغناهم غير هكذا بلا ما نطحنوهم حتى شي حاجه، يعني غير يكونوا نقيين مغسولين ما فيهم لا تراب لا حتى شي حاجه، وخديناهم ودرناهم في الفم ديالنا تقريبا غير با 5 دقائق تنوضوا كيعطيونا واحد الريحه منعشه في الفم، يعني كيحيدوا لنا ديك الرائحه الكريهه اللي كتكون. وتاني حاجه كيعقموا لينا اللثه، يعني اللثه الا كانت عندنا ملتهبه او الا كانت مريضه هي القرنفل مزيان ليهم مزيان. وتاني حاجه القرنفل كيساعدنا على التخلص من الاضطرابات التنفسيه، يعني الناس اللي عندهم حساسيه عندهم الراب وعندهم السعال هادشي كله مزيان ليهم القرنفل مزيان بزاف بزاف بزاف. تاني حاجه باش كيساعدنا القرنفل هاد النبته ديال نبته القرنفل كتساعدنا في التخلص من الغازات ديال المعده. انا غادي نقول لكم الطريقه باش حنا نقدروا نخدموا بها، لان ماشي عندها واحد الطريقه ديال الاستعمال، ولكن انا اللي كنعرف 3 طرق الاستعمال، رابعه تقريبا نقول 4 طرق الاستعمال، يعني ممكن تاخذوها كما بغيتوا، باي طريقه بغيتوا تخدموا بها او لا اي طريقه بغيتوا تستعملوها تقدروا تستعملوها. عندي هنايا كما قلت لكم هكا يا حبوب، وعندي هنا مطحونه، وكيبان لكم عندي هنايا العسل. هذا العسل الحر، ماشي واخا كاين الامبراج انا ما تنديرش الاشهار ياك، ما هي راه العسل الحر غير حيت ما عنديش هذا، انا خدينا غير شي شويه اللي خديت عند المحل ديال اللي كيبيعوا العسل. العسل الحر ديال الصدر، ديال الصدر. قلنا طريقه الوصفات اللي نقدروا مثلا الطرق اللي نقدروا ناخذوا بهم هذا القرنفل، سواء ان احنا كاين الوصفه الاولى باش نقدروا نخدموها هي ان احنا غنغليو الماء، كوب ديال الماء تقريبا ماشي كاس، المهم كاس كبير عادي. كنغليوه مزيان، تنشدوا القرنفل تنغسلوه مزيان تيكون نقي، تنحطوه فيه وكنغطيه وكنخليوه حتى الغد لي تنشربوه تقريبا على الريق، يعني ما نكونوش واكلين تنشربوه على الريق. هذه تقريبا كناخذوا هاد الطريقه يوميا مده ديال شهر. هذه كتساعدنا في الامراض ديال الربو، السيدات ديال الجيوب الانفيه تا هما تتعاون انهم كتنفس الجيوب الانفيه. السعال، داك السعال تيكون ناشف حتى هو كتعاون انه كتحيدو. كيقوي لينا القلب والكبد، كيعاوننا في ديك الدوره الدمويه انها كيحفز لنا الدوره الدمويه. هو صراحه واحد من عاودش لكم، يعني راه اي واحد سولتي على القرنفل
جداتكم مواتكم اللي سولتهم على القرنفل غادي يقول لكم راه واعر واعر واعر. هذه دزنا على الناس اللي مثلا معكازين بحالي انايا اللي يقدروا يديروا هذه الطريقه. كاينه الطريقه الثانيه اللي مثلا ما تيبغيش يشرب المنقوع ديالو. كاينه واحد الحل اخر، ان مثلا كناخذوا بودره هكايا، هي كده، او نطحن كنشدو كاس ديال الحليب، يعني الصباح تنبغيو نفطرو كاس ديال الحليب تندفيو يكون مخوي في الكاس، تندردرو فيه تقريبا نص معلقه، ماشي بالضروره انكم تعمروا معلقه بزايد عامره، مي تقدروا تعمروا غير ربع معلقه، يعني ربع معلقه هكذا كافيه. كديرها مع الحليب، تخلطيهم شي شويه، واحد 5 دقائق ما كاملاش، كتشربها على الريق يعني يوميا. هذه كتعاوننا حتى هي نفس الفوائد اللي قلت في الاولى كاينه في الثانيه بجوجهم. كاينه الوصفه الثالثه اللي درنا دابا، يا هما جوج دوزنا ديال المنقوع، دوزنا هذه. نقدروا ثاني نديروا في اتاي، لان نفس اتاي الا درنا كما كنديروا نعناع ولا كنديروا الزعتر نقدروا نديروا اتاي. انا بالنسبه لي انايا اللي غادي ندير دابا هي ديال العسل، وهذه انني كناخذ هادو اللي قلت لكم دابا كيداروا قبل، يعني قبل على الريق، قبل الصباح قبل ما تفطروا تشربوهم. مي انا هذه اللي غادي ندير دابا انني غادي ناكلها فاش نبغي نعس، لان هي غادي انا عندي كحه في كحه، دونك قالتها لي والده ديالي، قالت لي راه كتعام، انا قريت عليها بزاف في الانترنيت وشفت بزاف ديالها، قريت عليها يعني طلعت عليها مزيان وعرفتها بلا مفيده بزاف بزاف بزاف. صراحه انا الكحه قتلتني بحكم ان فيها حساسيه وهذا، دونك فين ما تحركات الغبره او لا شي حاجه كتشدني الكحه كدير لي قتله. دونك انا بغيت نجربها، يلا اليوم اللي بغيت نبداها، بغيت نيسيا ناخذ نقدها نبداها من دابا وناخذ، لان غادي نديرها يوميا مده ديال شهر. انا اون فوا نشوف راسي ان فعلا الكحه مشات ليا وما بقيتش كنكح، غنعاود ندير فيديو اخر ونقول لكم النتائج، ونتمنى انكم حتى نتوما الا جربتوه تقولوا لي اشنو كاين، تعاونوني بالاقتراحات ديالكم وتقولوا لي اي حاجه بغيتوني انني نصورها او انني نديرها. بسم الله. سميه ما غاديش ندير كميه ديال العسل كثيره، مي غادي ندير غير تتجمع. صراحه ما نعاودش لكم واحد الريحه يا سلام، عرفتي كلنا عارفين الريحه ديال القرنفل. وثاني حاجه واحد الميزه اخرى كاينه في القرنفل، ان مثلا نقدروا نشدوا القرنفل هكذا بلا ما نديروه في ليبا او لا نديروه في شي توب اللي كيكون منفس، ونديروه نجمعوه فيه، ونقدروا نحطوه في شي بلايص اللي تيكونوا فيهم مثلا الحوايج وخفناهم انهم نفس الضوء اللي كيدار ديال الخزامه ولا ديال هذا اللي كتمنع ما تكونش لاميديتي فيهم او لا ديك الغموله. شتي كيفاش كيولي هو هكذا. دونك انا بحال هكذا غادي ناكلها دابا ديال المعلقه طاحت انا. هذه معلقه، لان ما خصنيش ندير كميه كثيره، ما بغيتش انا ندير كميه كثيره لانني خصني نديرها هاد شويه اللي غادي ناكل دابا، ما كاينلاش ندير لان ما خصهاش نخليها تبات، لانني كل ليله خصني نقاد ليها هذه ديالها، نقاد ليها داكشي اللي غادي ناكل. دونك هادشي اللي كاين في الوصفه، ما فيها شي حاجه كثيره. شكرا بزاف، ونتمنى انكم ديروا هذه الوصفه وتجربوها وتشوفوا حتى الناس اللي كان مثلا كيعانيوا بحال هكذايا، فيهم سواء الكحه سواء حساسيه سواء كتعاون حتى في اللوجع ديال الراس، داك اللوجع اللي كيكون شادنا في الراس، اولا المنقوع ديالها بالنسبه للبنات اللي فيهم الوجع ديال العاده الشهريه، الدوره الدمويه ديال العاده الشهريه. خديجه الله يهديك. نتمنى يعجبكم الفيديو وشكرا بزاف، وعاونوني انكم بالاشتراك، واتمنى انني ما نكونش ثقيله عليكم وما نكون خفيفه على القلب، ما نكونش ثقيله. يلا ليله سعيده وشكرا بزاف وسلامه عليكم، كنبغيكم بزاف. ما تنسوهاش.